السلام عليكم زباين تاعنا الكرام، ان شاء الله تكونوا لاباس، ان شاء الله تكونوا بخير. رمضان مبارك يا ربي. كما راكم تشوفوا الحانوت راهو منور، كل خير راهو كاين فيه ما شاء الله. بضاعة راهي تقدر تقول les modèles كل راهم كاينين. بالنسبة les modèles تاع الكاشمير اليوم بالكش السمانة هذه الاخر تاعهم من الخميس. بالنسبة للكاشمير راني قاعد نكرر ونعاود، الكاشمير اللي يديه طوال السمانة هذه الاخر تاعو، خاطر مش راح نحطو كل الصيفي. الناس اللي عندهم الحال بارد، اللي عندهم مهم عم باليش مازالوا يلبسوا شوي الكاشمير. normalement السنة الايام الجاية راح تبرد الدنيا، ما نعرف، راح نخليوها السنة نهاية الاسبوع هذا ونهزوه. كما راكم تشوفوا البضاعة راهي ما شاء الله، الاسعار راهي ارض ارض، كلش راهو باطل يا مواطن، كل خير راهو كاين. والاسعار كما راكم تشوفوا كما راكم تعلموا عند صبني مود راهي باطل يا مواطن. مرحبا بكم، مرحبا بالناس كل خاوتنا حبابنا. اليوم عندنا واحد جلابات حنا نعطوهم برك خفاف ظراف، بربي ان شاء الله حينالوا اعجابكم. اول موديل هو دا 1450. قلب خويا موديل ما شاء الله، دخلت فيه les tailles كل les modèles كل تاعو راهم كل disponibles. مرحبا بكم. علاه الكشمير مازال وقته، والله عندنا سلعة يسر تاع صيف، حابين نبريزونتيو الصيف beaucoup plus اكثر من هذا. عندنا هذا الموديل دار 1250 موديل حتى هو ما شاء الله، حاجة عزيزة تلبسي وحدك اختي العزيزة. عندك هذا الموديل ما شاء الله تاني الله يبارك، دار 1350 1,350,000 موديل الله يبارك top ياسر الله يبارك خدمة. شكرا ما شاء الله، ربي يبارك فيك. وفا فوفا ريم رحاب شكرا. ورينا البداية نتاع مغرب ما اختي، شوفي شوية نكملوا، عندنا جلابة اليوم، غدوة ان شاء الله ولا وراء الفطور رانا حاليا ان شاء الله وندير لكم ال live على البداية تاع المغرب. عندك الجلابة هذه normalement نحسبوها ب 1350، لا درنا لها غير ب 600 و 980. موديل راهو ما شاء الله حاجة ليكس، حاجة vrai عيادي vrai عند راحة. موديلات راهم عاودوا دخلوا بقوة، راكم ما شفتوهمش. سلعة دخلت سلعة ما حطيناش فيديو live tellement ملتينا قاعد نستاليو فيها، سلعة دخلت ياسر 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 الله يبارك. les valises شحال اختي؟ وانا فاليز هادي هالو كيتي دار 880. مرحبا بك ميرو، في ساعة ميرو اش خلينا نكملوا روح. اللي تحتاج حاجة فوق les photos رانا حاطين الارقام تاع ميرو والرقم تاعي، ديروا طلبيات اللي تحبوا في الواتساب. نبعثوا ل 58 ولاية، la commande ديروها في الواتساب والخلاص في CCP. وشركة التوصيل نبعثوا بالنسبة لشركة تسوف نبعثوا مع الواصل، وبالنسبة للولايات الأخرين كاين كازيتور وكاين ياليدين. كما راكم تشوفوا جلابيات 980 موديلات راهم ما شاء الله الله يبارك في القمة. والسعر كما راكم تشوفوا فيه رانا درنا سعر ما شاء الله. خاوتنا ان شاء الله بربي ان شاء الله الناس كل تلبس. رانا نستناو في live سلعة نتاع المغرب ان شاء الله، سلعة تاع المغرب رانا حطيناها في ال live الايامات اللي فاتوا، سوى جلابات سوى les modèles، حتى نكاش ما يخش ان شاء الله l'arrivage جديد الايامات هذه ان شاء الله. رانا نستناو، رانا en attendant نستناو في l'arrivage جديد ان شاء الله ونعطي لكم كل بضاعة. كما راكم تشوفوا البدايات، كما راكم تشوفوا في الجلابه موديلات راهم ما شاء الله اختي العزيزة الله يبارك قمة تاع القمه. كما راكم تشوفوا ما شاء الله راهو دار غير 980 موديل راهم ما شاء الله الله يبارك. شكرا. كيما راكي تشوفي اختي العزيزة بضاعة راهي ما شاء الله 980 فقط عند خوكم صبري مودو. دوري وشوفي تلقاي السعر هذا نمد لاختي باطل يا مواطن. كيما راكم تشوفوا العباية وسي اخر مصهد 1450، هذه في الفولار تاع الصيف موديل راها ما شاء الله. الموديل العلامة التجارية تاع البيتكوين غني عن التعريف، راهم ما شاء الله. شوفي ظهرها كيفاه الله يبارك، قمة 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 يعني ما شاء الله. موديلات رانا عندنا ياسر plusieurs modèles، يعني كيما راكم تشوفوا ما شاء الله ما شاء الله حوايج grand luxe. ومازالوا عندنا des modèles، ما مش حاطهم في زوز ولا خليها. مازالوا عندنا des robes. السلعة باه ديري في بالك اختي العزيزه، راهي ورا بعضها كما راكم تشوفوا، les pyjamas، les survêts، راهي ورا بعضها. يعني حتى كي نديروا vidéo live باه يبان البضاعه، تبان les couleurs. مثال كل موديل كيما هذا ال bleu noir، les couleurs كيما راكي تشوفي. كي حتى نديروا ال vidéo live باه تبان بضاعه، تسمى راهي ورا بعضها، ما تبانش bien bien bien. مرحبا بكم. كما راكم تشوفوا، الله يبارك، جلابات ولا في القمه ولا في الاروع، ولا اروع في القمه ما شاء الله. 1450 موديل. مرحبا بكم. كما راكم تشوفوا، ما شاء الله، الله يبارك، قمة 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 تاع القمه. 1450 او كل موديل من زي وكل motif من زي. راكم تشوفوا، ربي يبارك، ما شاء الله. 1450 les modèles راهم ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، الله يبارك. مرحبا بكم. كما قلنا لكم احنا les modèles اللي عندنا هنا راهو كل موديل من زي، يعني الاول زي والثاني زي والثالث زي، كل واحد من زي. و les couleurs كما راكم تشوفوا، يعني كما هذا جاكوار، هذا شانيل، هذا الفيرزاتشي، يعني الموديل الاول و les couleurs زي. شكون؟ إيه. مديرة. مدير عيط البارح كان نعيط وما عادش حتى. إيه، شوف واش قادي، شوف شركة. هاو برينغو اللي تسقسيو عليه، هاو جا اليوم رمضان راهو congé، داير congé. قال لي الايامات الاولى ما نخدمش، الايامات الجاية ان شاء الله راكم تشوفوه معنا في ال live. درت كيما راكم تشوفوا جلابه 950، 950 جلابه، موديلات راهم ما شاء الله، الله يبارك، حاجة في ال top، حاجة في ال top، في ال top، في ال top، حاجة grand luxe، grand luxe. كما راكم تشوفوا جلابه ما شاء الله 950 فقط، موديل الله يبارك ما شاء الله. هذا راهو بال ceinture، هاو كما راكم تشوفوا فيه هنا، رانا حاطين اليوم les photos تاعو. هذا ما حطيتيهوش بريمير، 950 موديل هذا. كعبه الاخرى فضته معليش. هذا 950 والاخر 950 كما راكم تشوفوا في البضاعة. oui خالد والله زعفنا عليك، حسبناك حوست وانا والله. مرحبا بك. ها oui داير repos، madame قاعد ي repose. واش هذه؟ c'est bon بعد. وزنتيها، قول لي دابا عندنا. سيبك نبعثهم. هذا الموديل 1450، راك حاطها في الطوموبيل باه ما نساش عليتها. حل من تم. كما راكم تشوفوا الموديل هذا كيف كيف دار 950، موديل راهو ما شاء الله حتى هو تحفة. عندنا ياسر les modèles هذوما بربي ان شاء الله تحفة، يعني عندنا ياسر plusieurs choix بربي ان شاء الله حلقاو حوايج ملاح ياسر في surtout في الحوايج هذوما. يا لور les robes ne parlons pas، السمانة دي راهي قوة قوة قوة، رانا هدوء قبل العاصفة، يا ربي يوفقنا. مرحبا بكم. وش اميرو؟ ومازالوا les modèles خوتي، ما تقلقوش، ما تروحوش لبعيد بركة. عندك هذا الموديل 650، زيد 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 زيد. عندك هذا الموديل 1250، موديل راهو ما شاء الله. عندك هذا الموديل 950، موديل ما شاء الله. ديري في بالك كل راهي فيها les strass منها فيها اختي العزيزة، باه تشوفوا مع بعضنا راهي les strass منها فيها، الله يبارك، حاجة في القمه. عندك هذا كيف كيف موديلات راهم ما شاء الله، حاجة fort 950. ياسر les modèles les strass منهم فيهم كما راكم تشوفوا، موديلات كل جديدة تاع العام هذا، حاجة grand luxe، حاجة جد احترافية، حاجة classe كما راكي تشوفي، الله يبارك. اذا مازالوا كاكا ميروش مازالوا، مازالت البضاعة كما راكم تشوفوا، مازال الخير. موديلات ينسي في موديل، الله يبارك. عندك هذا الموديل 1450، موديل classe livré عند روحو. عندك هذا الموديل كيف كيف 1450. هذا باه نفهمك حاجة، لوي فيتون هذا راهو بالخمار ديالو، يعني هو به بالخمار تاعو، به بالخمار، موديل راهو ما شاء الله به بالخمار، موديل الله يبارك تحفة. كما راكي تشوفي اختي العزيزه، موديلات راهم الله يبارك، حاجة grand luxe اختي العزيزه. 1450، مازالوا les modèles، ما تروحوش لبعيد. ربي يبارك فيكم ان شاء الله. عندك هذا الموديل دار 950، موديل حتى هم ما شاء الله. هذا كل بضاعة راكم تشوفوا فيها ما شاء الله، بال prix تاعها راهم مليح خلاص، يعني prix raisonnable. جبنا les couleurs خيرناها مع الصيف، les couleurs صيفية لازم تخرج شوية من les couleurs تاع ال noir ولا couleurs هذوكم، تخرجوا في les couleurs شوية باردين كيما هذا. ما عندك هذا الموديل 1450، موديل حتى هو ما شاء الله تحفة تحفة تحفه، ربي يبارك. عندك هذا الموديل ما شاء الله. اليوم بربي ان شاء الله دركا منا وروح باذن الله تعالى كل يوم فيديو live، فيديو خفيف ورا قبل الفطور وفيديو خفيف ورا الفطور قبل ما نقفلوا بربي ان شاء الله. ساعات العمل رانا نخدموا من 9:30 تاع الصباح، رانا نقفلوا يا خاوتي باه تعذرونا، رانا نقفلوا حوالي 5 او 5:30، ما نفوتوش، يعني نكونوا باه حنا نربوزيو باه نجيو بنفس الجديد، يعني 5 و 5:30 نقفلوا، ونقفلوا ديما ونحلوا وراء الفطور باذن الله من يوم وروح، ونقفلوا ل 11:30 ل 12 الايامات هذيا، حتى الايامات الجاية نعودوا نطولوا. بصح الايامات هذيا كيما هكا دركا بعد هاي 5:10 دركا هكا بعد شوية نبداو نطبقوا 5:30 رانا نقفلوا باه يكون في علم زباين الكرام. 950 جلابات هذوما الله يبارك، موديلات كيما راكم تشوفوا ما شاء الله، حاجة grand luxe، حاجة عزيزه. 950 اختي العزيزة، باطل يا مواطن 950. كما راكم تشوفوا les strass منهم فيهم حاجة ما شاء الله، حاجة bien finie. راك fort صبري ايو، رانا بربي ان شاء الله مفاجآت، رانا هدوء، تعرفوا الهدوء اللي قبل العاصفة، هذا هو الصارينا درك، هدوء قبل العاصفة. كما راكم تشوفوا الجلابه هذه رانا 950، هذه كيف كيف 950. باه ديروا في بالكم هادما راهم dessin تاعهم الحجر في ال dessin بعد منهن فيهم، ها منهن فيهم كيف كيف، ها راهي الحجر منهن فيهم. خاوتي استناونا ان شاء الله بعد الفطور نحط لكم les robes خفاف تاع كتان تاع المغرب ان شاء الله. نقول لكم صحة بعد الفطور، وانا مدايرينها مصولده، كنت سلعه جديدة اللي تخش ب 150 الف. نقول لكم صحة بعد الفطور ان شاء الله، والسلام عليكم بعد الفطور ان شاء الله. سلام.